moins x. دونك نجيو نخدمو هادي. بالنسبه لهادي حتى هي راه فيها غير طونجونط. لا دوزيام كيسيون اللي هو الا رجعتو للتمرين غتلقاوها اون فونكسيون دو طونجونط اكس لي زيكسبرسيون سويفونت. يعني هنا غنكتبو غير بدلاله طونجونط اكس. حتى هو نفس الشيء. هنايا 5 بي بلس اكس. دونك كنحاول نفرقها على شكل دو كا بي بلس اكس. دونك سي طونجونط. هذا عندي عاد كيفاش داير فردي. دونك سي 4 بي. دونك انا غنحاول نجيبها في الجهه الاخرى. دونك اكس بلس بي بلس 4 بي بلس طونجونط حتى هي نفس الشيء ديال بي موان اكس بلس 4 بي والاخرى بلس طونجونط. عندي الطونجونط ديال بي سور 2. الا مشيتو لو طابلو غتلقاو بان الطونجونط ديال بي على جوج موان اكس هو 1 سور طونجونط اكس. دونك هادي اوتوماتيكمون نكتبها بوحدها نيشان بلا ما نعاود نكتبها جوج مرات. دونك طونجونط سيرو لو طابلو غتلقاو بان الطونجونط ديال بي سور 2 موان اكس هو 1 سور طونجونط دو اكس. افيك هنايا اكس خصو يكون ديفيرون دو بي سور 2 بلس كا بي، وايضا يكون اكس ديفيرون دو 0 بلس دو كا بي اللي هي ديفيرون دو 2 كا بي. علاش؟ حيت 0 خصو ما يكونش عندي في المقام. دونك انا غادي نرجع حتى هو نفس الشيء. دونك هاد طونجونط كيتكتب على شكل اكس بلس 4 بي كتكتب على شكل 2 كا بي. متفقين؟ دونك قلنا بان الطونجونط ديال اكس بلس 2 كا بي هو طونجونط اكس. دونك هو الطونجونط ديال هاد الاكس هو طونجونط اكس بلس بي بلس. بالنسبه ليا كذلك انا نفس لو ريزونمون. دونك انا نحاول ندير واحد لي بارونتيز. طونجونط ديال اكس بلس 2 كا بي هو الطونجونط ديال ديال هاد الاكس كبيره اللي هو هذا. دونك سي بلس طونجونط بي موان اكس بلس 1 sur tangente x est égal. دونك الا مشينا للجدول غادي نلقاو بان الطونجونط ديال x بلس بي اولا بي بلس x هو طونجونط x. ولا مشينا لو طابلو شفنا طونجونط ديال بي موان x غنلقاو سي موان طونجونط x بلس 1 sur tangente x. فينالمون غادي نمشيو ليا هادو غيتسامبليفيو. فينالمون غنلقى سي 1 sur tangente de x. هادي هي ليكسبرسيون اف. دوزو لا ديرنيير اكسبرسيون اللي هي جي. ليكسبرسيون جي قال لك عندي هنا لو طونجونط ديال بي سور 2 موان اكس فوا طونجونط بي موان اكس موان طونجونط كاري دو اكس موان 9 بي سور 2. دونك هادشي راه كلاسيك كيبدا كيبان. دونك عادي حتى هو نفس الشيء. هادو الاولانيين هاد لي دو فامي هادو راه ديجا عندي. دونك هادي اللي عندي فيه مشكل خاصني نعاود نزيد فيه شي شويه الخدمه. دونك انا عندي سور 2 دونك اوتوماتيكمون نفكر بي سور 2. دونك الا مشيت لو طابلو غنلقى بان الطونجونط ديال بي سور 2 موان اكس هو 1 سور طونجونط اكس فوا والطونجونط بي موان اكس هو موان طونجونط اكس. الا مشيتي لو طابلو غتلقى هذا هو هذا. الطونجونط ديال بي موان اكس هو موان طونجونط اكس موان طونجونط او كاري. دونك ديريكتومون هادشي غنديرو بلا ما نزيدو نطولو. دونك هنا اللي خاصني نرد البال عاوتاني هاد الموان هاد الموان هادي ملي غنجي نفكك 9 بي سور 2 واخا ماشي مشكل نعاودوها. دونك سي موان بي بلس 8 بي لو تو سور 2. دونك هنايا في هاد الموان هادي غندخل على هاد بي وغندخل على هاد 8 بي. دونك هنا شنو غيولي عندي في الاخر؟ دونك هذا غيولي عندي سي موان طونجونط دو اكس سور طونجونط دو اكس افيك اكس هنا خاصو يكون ديفيرون دو بي سور 2 بلس كا بي و en même temps يكون ديفيرون دو 2 كا بي. دونك هنا غتولي عندي موان طونجونط كاري دو اكس موان بي سور 2 8 على جوج سي 4 بي. دونك هذا غنعاود عاوتاني نكتب اونتر بارونتيز باش نبينو بان هذا
هو x moins ولا plus 2k بي. دونك طونجونت ديال x plus 2k بي سي طونجونت x اللي هو هذا اللي عندي ماشي x صغيرة. طونجونت ديال واحد x plus 2k بي هو طونجونت ديال غراند x. افيك هنا ك خدات القيمة ديال موان 2 دونك هنا كتكون عندنا ديجا بلس 2 k بي ماشي ديما عدد موجب فاهمين ماشي ديما بلس 4 بلس 8 تقدر تكون ناقص 12 ناقص 14. افيك ك هنايا قلنا خدات القيمة ديال موان 2 دونك نرجعو لهادشي اللي عندي هنايا. دونك اخرى غتسامبليفيا ليا دونك كتبقى ليا سي موان 1 موان طونجونت كاري ديال اش ديال اكس موان بي سور 2 دونك est égal à c'est moins 1 moins دونك انا عارف بان الطونجونت ديال x moins بي سور 2 ما عنديش. دونك شنو اللي عندي غير بي سور 2 moins x فاهمين. دونك هنايا غادي نحاول عاوتاني ندير نفس لا ميثود اللي كنت درت قبيله مع كوسينوس. غنحاول نرد واحد لو موان على الانتيريور. دونك سي طونجون كاري نعمل بواحد لو موان غتولي عندي بي سور 2 موان اكس. علاش؟ حيت انا ما كنعرفش طونجونت ديال x موان بي سور 2 في الجدول عندي غير ديال x موان ديال بي سور 2 موان x. دونك انا عملت بالموان اش اكسبري باش نطيح في هاد ليكسبرسيون هادي. دونك وانا كنعرف غادي نرجع لو طابلو عاوتاني كنعرف بان الطونجونت ديال موان x الا رجعنا لو طابلو غنلقاو هو موان طونجونت دو x. انا خاصني نرد البال عاوتاني. دونك طونجونت موان x سي موان طونجونت دو x دونك est égal à moins 1 moins هنا عندي طونجونت او كاري. هاد الاو كاري هادي اللي عندي هنا راه بحال الا قلناها راه غتكون هنا عليه كامل فاهمين راه هي طونجونت كاري. دونك الا جيت عوضت طونجونت ديال موان اكس شنو غيكون عندي؟ دونك هو سي طونجونت او كاري ديال اش ديال سي موان باردون غتكون عندي هنايا موان. دونك طونجونت ديال هذا كامل شنو هو ناقص طونجونت ديال هذا. انا غنعاود نطرح هنايا علاش حيت طونجونت ديال موان بي سور 2 موان اكس هذا هو غراند اكس عندي انا في الحاله ديالي هنا هذا سي غراند اكس. دونك طونجونت ديال موان غراند اكس اللي هو هذا ايتيغال موان طونجونت ديال غراند اكس. شنو هو غراند اكس؟ دونك سي موان طونجونت ديال بي سور 2 موان اكس. دونك غنرجع نعوض هنا بالاكسبرسيون غنوريكم علاش درنا هنا الكاري طلعناه فوق بلاني على ود هنا حيت عندي موان. دونك سي موان طونجونت ديال بي سور 2 موان اكس او كاري. دونك الا جيت هنا نكمل ليكسبرسيون ديالي هنايا دونك غادي نرجع لهنا. دونك هنايا عندي موان طونجونت بي سور 2 موان اكس او كاري. دونك هاد الموان غادي تمشي ليا علاش حيت عندي الاو كاري على هاد الموان. دونك غتبقى ليا سي موان زان هاد الموان ديالي هادي اللي كانت هنا قبل هادي اللي غادي تحيد هادي اللي لداخل هي اللي غادي نحيدوها. علاش غنحيدوها؟ نسبة حيت عندي او كاري حيت موان اكس او كاري est égal à x او كاري. دونك هنايا غنحاولوا نحيدو هادشي باش ما نخربقوش كلشي. دونك غادي نرجعو لهنا غتبقى لي موان طونجونت بيان سور هنا او كاري ديال اش ديال بي سور 2 موان اكس. والطونجونت ديال بي سور 2 موان اكس سي 1 sur طونجونت اكس. دونك موان 1 موان 1 sur طونجونت اكس. دونك هنا نشوف طونجونت ديال بي سور 2 موان اكس هو طونجونت 1 هو 1 sur طونجونت اكس ولكن انا عندي او كاري دونك هاد الاو كاري غتكون عليه كامل. دونك بحال الا قلتي هادي باش ما تدوخكمش هادي هنا بحال الا قلتي هادي راه هي هنايا فاهمين. دونك انا طونجونت ديال بي سور 2 موان اكس عارف هو 1 sur طونجونت اكس. دونك هذا عوضته ب 1 sur طونجونت اكس بيان سور غتبقى لي لو كاري هنا الفوق. دونك est égal à c'est moins 1 moins 1 au carré c'est 1 tangente carré de x. دونك إلا بغينا نزيدو نديفلوبيوها غتعطينا سي موان
tangente au carré moins 1 sur tangente carré de x.